خلال فصل الشتاء البارد حللنا بالأطلس المتوسط، فنزلنا ضيوفاً على أهلها المتشبثين ببلدتهم الضاربة في عمق التاريخ. أرض واعدة مضيافة يرجى خيرها وتمام نبتها. وأناس كرماء بوجوه بشوشة مستبشرة ونفوس قنوعة راضية بما تجود به أرضهم من خيرات تميزها وتضفي عليها طابعا منفردا. تعلقهم بأرضهم شديد ومؤكد، ووصلهم ماضيها بحاضرها زادهم عزة وصلابة، لتتجلى قوتهم في سعة عيشهم وما يحترفون من مهن تشكل مصدر رزقهم. قساوة الطقس وخشونته تمدهم بالقوة والعزيمة، وتزيدهم بأسا وضراوة تجعلهم أشداء رغم بساطتهم. وراء كل عظيم امرأة، مقولة طالما ترددت منذ القدم لتبرز قدر المرأة وقيمتها. هذه المرأة التي ظلت إلى جانب الرجل تخوض معه المعركة ضد الحاجة وتلبي احتياجات أسرتها، مجدها التاريخ لكونها قاومت معه كل مضطهد جائر، وناضلت من أجل استقلاليتها لتصبح دبلوماسية ومهندسة وعالمة وطبيبة ومدرسة. ولتجند روحها وجسدها من أجل حماية الموروث الثقافي الذي ورثها إياه أجدادها. سواء كن مزارعات أو تاجرات أو ربات بيوت، تقف تلك النساء البطلات على كل الجبهات مستعدات لتقديم خدماتهن. في البيت تلقى على عاتقهن مسؤولية تربية الأطفال وأعباء كل الأشغال، وفي الحقل جنبا إلى جنب مع الرجل تشاركنه في كل الأعمال، وفي السوق تقفن بأنفسهن على تسويق المنتجات والغلال. التقينا بواحدة من تلك النساء المناضلات اللواتي تحاولن إيصال صوت الكادحين إلى كل أذن صاغية، بعدما ظل مخنوقا لوقت طويل وهم يمارسون أعمالا مضنية دون أدنى اعتراف أو التفاتة شكر. احنا عندنا العيالات هنا، العيالات هما اللي خدامين. العيالات علاش؟ كاينه الدار وكاينه البحيره وكاينه الاستعمال ديال كل شيء رائع لي المراه. الراجل ما محسوبش كاين في هذه البلاد كاع، واخا كاين الراجل غير كاين وصافي. المراه كتسرح تتحلب تتنخض تدي للسوق وتبيع وتسوق وترجع.
الا عندها الفلاحه هي اللي كتقابل الفلاحه ديالها، الحصاده، الماكينه، كذا تقابل المهم الاشغالات ديالها وكتقابل ولادها. والخصوص عندنا العيالات هنا ميتين الرجال، كاينين العيالات الارملات كتار وعندهم الدراري، كاينه اللي عندها 3 الدراري، كاينه اللي عندها 4، كاينه اللي عندها 2 غير خدامين. شي خدام في الكوليج، شي خدام في السبيطار، شي خدام في البحيره كما قلنا، شي عنده هادشي ديال المعاونه ديال التعاونيات. كاين العيالات اللي مقابلين البقار، كاين العيالات اللي مقابلين النحال، كاين العيالات اللي مقابلين حتى الدجاج. كاين داك الدجاج الرومي كيديروه تيستافدوا منه، تيبيعوه كيمشيو للسوق ريوسهم كيديو تيجيبوه. اللي قريب ليها الطريق تتهز فوق البهيمه ديالها كتمشي، اللي بعيد ليها الطريق كتهز في البيكوب كتمشي. وفوقيت هذا الصيف عاوتاني كاين هادشي ديال الكرم، كاين هادشي ديال العنب، كاين هادشي ديال مطيشه، الفلفله. المهم هما اللي خدامين هنا عندنا في هذا البلاد. عليها الحمل تقل، وهي اللي هزه واحد الحمل. واخا كاين الراجل كاع، الراجل مشى للسوق ولا مشى يتسارى ولا كذا، المراه اللي هزه الحمل هي اللي كتدمر النيت، تدير برا ودير داخل، مقابله الدراري ولادها ومقابله راجلها ومقابله البحيره ومقابله. هي اللي هزه الحمل اللي ما عمرو يتصور. الا المراه عندنا في هذه المنطقه ديال خنيفره راها مكرفسين العيالات مزيان، كيخدموا مزيان كيخدموا. كاين العيالات اللي عندهم البقر ديال الحليب تيحلبوا تينخضوا تيبيعوا. كاينين اللي دايرين مع صحاب سميتو الاخرين صحاب القهاوي هكا تتبيع، كتمشي تدفع. كاينه اللي كتبيع غير في الزنقه، كتمشي تحط الباده ديالها وكتبيع وكذا. راه العيالات هما اللي واكلين العصا عندنا هنا في هذا البلاد. يا تكراك الصباح حموغ العافي يا الفضول واش غير ما داليج دوغ غرده. انا خدمه تاع نص نهار مزيانو نعايد نتشي مشي دير بغيتش نقضي عند وليدي. ايوا القيضه اللي عايضات كيما كان نحمض العافيه تيضي ما نسيتها. ايوا امك سنيتين قديمه صافي ستا بحير كان صافي كان بحير كان كل نخدم كل ذا بحير كان كساس انا كلشي اللي انا نخدم كل اللي انا نخدم صافي. المهم سكت بحير كساس كيسا غير في بحير هكاك غير فطرت داك صافي تعفر ام الصيفه مون كلشي ديما. نسيو قيس نشد قيس قيس يا ايوا كرينا القاز دانت الزول دان القاز دانت الزول دانت شحال فين غنتايا ولا والو. اما العام هاد زرينا الجفاف هو هاد العام ضربتهم الرعده، ضربت لهم الفلاحه وما كانش. المهم الرعده ضربت كلشي ما استفدوا الناس من حتى حاجه. والله يصوب علينا العام. ولكن هذا العام وقيله حتى نتلش. وعاوتاني هذا العام راه مزيان الا كمل عليه الله. هذا العام راه بخير. السكر غير هذه يا ظالم ما خلعهاش السكر ديما علاش هذه نقول في مرة وسام غادي يرقوا شار زي توعرك الشعوره دراك تمزن هاد الشهر جاي تقصر لا تقضى شي كواشار تهبط ديريكت جاي اهبط ديريكت. واش ديما كديروا هكا ديما تسكر دابا هذه دابا راه تزرعات الزريعه بحال الكمون كتزرعها وكتنبت وخصك تحيدها وتعاود ليها وتحيد ليها العروق باش تولي بصله. وإلا بقات هكا واخا تجلس 10 سنين تلقاها هكا ترجع عندها تلقاها بحال هكا نيت ما تتكبرش صافي. القيمه ديال المراه هنا راه هي اللي هازه الحمل هنا، تدير البحيرات تتسرح تدير كلشي. المراه هي اللي علاش كاينه الخيمه، الا ما كايناش المراه راه ما كاين حتى حاجه. واخا الراجل راه تيمشي تيتسوق تيخوي الدار، هي اللي تتكون في الدار وهي اللي تتخدم وهي اللي تتهز الشقه ديال الدار والشقه ديال الاولاد وكلشي. هي تتخدم اكثر من الراجل. الراجل راه تيشد شويه الراحه تيمشي للسوق تيتسرح شويه تيهدر تيمشي للقهوه وما هي راه والو. هي تتجلس في الدار تتخدم كلشي. هي
ما ترتاحش هي. وعلاش هكاك؟ هي اللي عارفه. شويه كتكلم تما الصنت. لا مصين شويه تاعك عندها انت ما غنقول انت انا زعما لا وكان لا هي اللي عارفه. لا دابا بحال هادو اللي ما عندهمش الرجال دابا شنو غيديروا راه ما حرفتهم هي هذيك بحال هادي الراجل ميت وهادي راها مطلقه راه تضرب ثمن على راسها لا ولكن كانوا رجالهم غيوليو ثاني في تمارين بحال بحال ماشي يقول لك ماشي ديك الثمره عاوتاني ديال الموت. اه ثمره بهذا الشكل هذا تمشي تخدم تمشي للدار تنعس ماشي ثمره ديال الموت. ماشي الموت هذيك ملي تنفوت البحيره من الصباح حتى العشيه ماشي من الصباح تخدم ساعه انا وتتمشي بحالها فين ساعه. ويني كتمشي كدير في الدار ما كتجلس اش غدير في الدار؟ كطيب وتقابل الدراري وتوجد لك الغداء ماشي- وتوجد لك ماشي بزاف. ماشي الموت هذيك. الحمد لله ستي ربي الشي راه سمعنا ولكن ما عيني غيوشى ربي ما رحداش الحكم. كنتمناو شي حل شي تعاونيه تكون هاد العيالات شي تكون لهم شي حاجه فين تيخدموا يستافدوا بعدا شي وزين شي حاجه ديال المعاونه شي حاجه ديال فين يخدموا بحال العيالات دابا هما خدامين تيغرسوا البصله يلاه تجلس المراه هنا حتى العشيه وكتمشي لدارها كدير يديها على راسها تيجيها السوق خصها تمشي تشوف منين تسلف ولا منين تدبر باش تمشي تسوق على ولادها ما كاينه شي حاجه فاش كتقول راني خدام السيمانه غادي نتخلص ونمشي نتسوق راه هادشي ما كاينش ما كاين لا وزين لا انت نديك نتسالى بك خنيفره كامله الا لقيتي شي وزين ولا شي حاجه ما كاينش المنطقه ديال خنيفره ما فيها وزين ما فيها وتقول صافي العيالات الا خطاتهم البحيره او لا المناشج كدير هادشي ديال المنتوج كتبيع زربيه ولا هدون ولا المهم داكشي اللي تدير وسايد كذا هزها الماء ما تشري حتى بيجامه راسها ولا عرض عليها شي واحد وكذا وتمشي تسلف وتمشي تقطع عاوتاني تشوف كيفاش عاد ترد داك الكريدي عاوتاني تمشي تسلف اليوم تسلف غدا راه بزاف هاد الشيء راه زعما في هاد المنطقه عندنا راه العيالات واكلين العصا وتلقى البنات صغارات دابا راه مشاو حتى العين تيخدموا علاش من البلاد ما فيهاش حاجه باش يستافدوا عباد الله راه كاينين الدراري اللي خرجوا من القرايه وبكاو تيبكيو منين تخرجونا في هاد اللحظه هادي علاش قرينا كاع ما خصناش ندخلوا نقراو انتوما ضيعتونا وسماحه بيننا وبينكم ما كايناش يلا اش غتقول لهادو دابا هي دابا ما لقات ليهاش الحل يلا قالت لك راه عندي البنت واصله السبعه ما لقيت باش نكري ليها وباش نقابلها باش تقرا ما عنديش حتى القرايه اللي كيقراها تيقرا كما قالوا هاد العيالات دابا راه عندهم الدراري قاريين عندهم البنات قراو ما عمرهمش خسروا حتى وصلوا واحد المرحله تنقلوا من هنا وصلوا السادسه للسبعه باش يمشيو للكوليج ما لقاو باش يقابلوهم ها هما خرجوهم كيسرحوا المعيز ها ما يتمكنليش انا نلوح الدري ولا بنت قرات توصل ليا السبعه ونخرجها هذه راه ما عنديش شي استفاده في هذا الشيء هذا ما كاين حتى مستقبل لا لولادك لا لك انت نوض مع الفجر وصل الدري ولا بنت حتى وصلت لك السبعه وخرجتيها يلا خصهم يمشيو ما تكون في مكناسي ما تكون في الليسي ما تكون في طريقي ما تكون المهم كتقرا تتقرا المهم حتى الا ما جاب الله شي نجاح ولا شي حاجه المهم راه تقول راه درت تم السمان وما بنادم قرات السبعه وخرج وجا كيسرح راه ما قال المشكل اللي كيجوانو سيور الدور يا زوين صافي المشكله راه قاز غادي وانا هادو الفيغما يزبني غادي يغزري وفا ما تتحمل واه الفيغما تيتمشى هذاك غير كان كل شيء ولا مثلا صافي ما دابا قلت الشي والفقر ما بقى باش يتحرك ما باقا باش نتحرك باش نكملوا هما راه زوين حدا الطريق سميتو ولكن باش نتحرك ما عنديش باش فهمتي راه كاين الماء اللي تيبداو راه فيه الماء خاصو غير يكمل غير يكمل ويتصاوب راه فيه الماء والضوء قريب ليك راه ها هو الستوله ايوا دير البولفا ودير كذا وتخدم صعب تزعم شويه خصنا دابا الناس ما كيزعموش ما تيزعموش كاينه وما تيعلموا حتى اللي غيوقف معاهم كيحشموا ما عرفت واش كيحشموا واش تيحشموا ما تيعرفوش ما عارفينش ما عارفينش هو عندي واحد المشكل. البيرها كيفاش ما عارفينش حنا الا عندنا الجهد باش نتعاونوا معاك ما عندناش غادي نوصلوك للبلاصه فين غتوقف معاك كاينين تعاونيات كاينين كذا
كاينين الناس كيضربوا الجهه ويضربوا لهاد الجهه ويضربوا لهاد الجهه، راه الناس كيخدموا. يتحرك بعدا خصو بنادم يتحرك، ماشي غير حفرت حتى وصلت للنهايه ودرت ليه الزيتون على الفم وخليته. داك الشيء داك الشيء ما واكلش وليني دابا ما عارفينش دابا اللي عاوننا وما راه غادي نشوفوا وما راه كون كاين اللي عاوننا راه بحال هذا الشكل غير نصحنا قلنا ما نديروها ولكن اش غينصحك انت ما قلتي حتى حاجه كاع. قلتيها لحد ما قلتيها لحد، حفرتي البير حتى وصلتي خرجتي الماء، المهم بان داك الخير وخليتيه سمحتي فيه. لا خصك دير ديك الخدمه. يخشى تفونا استمر يخشى اللي كارتزا انا نيتري ديال الساسال كوساس ديال الساسال وتنغش الكيراس ايوا تاغور ديال شوي تاغور في خت شوي وهو يخشى بحال هو يخشى وتسيولا ميتين سيولا مكاستيني مش نبلا سيولا هذا كنا سولا غنتيني لا شرا غدوني تيتقدر يقتل لنا الثقه خشين زعما مزنا خلاص كملنا هذا الجي هاي اللي جيت يقض والله سيجيني تفكيرات والو هذه جيت يقض بوسي ولا غاش تيتا غرشو هما اللي تتو اللي خصوني ولا خص البال ما يدلعوا في الشوق غرمت بحير غرمت بحير سلمي بحير عدن بحال نواجه غرغامه وصافي بحير وجو غالمر القصبور المعدنوس واجو الله غاس مسيختها هني انت ولا عند بحالين وجاني ما نواجه واجو عند بحالين وجاني ما نواجه ما كيخدم شاني باب وخام يموت اي والله خدنا نقواسي ولا نسر ولا سري خشات سيا ايوا صافي اصلا كي قيم رجع غرم دها سنياني ايوا كنحاور داك تشاني ربات تظنني لا نقيم ذا صافي واللي بيداوي البصر واللي عدولك زي ما في يديه في رجليه واللي ضره ركبته ولا ظهره ولا كتافه الدروه ديال الشمال والزيت ديال الركان اللي عنده الوالد زحاف واللي عنده الوالده زحافه واللي ضره شركفه نعطيه دهن بها دابا واللي ضره ظهره نعطيه دهن بها دابا الدروه ديال الشمال والزيت ديال الركان هاجي نعطيك شويه دهن بها دابا وزيت النور حرر حالك الله غاسل كراين نشرو والغر خلي وارو الحرر يا زيارتها وارو الحرر غير زيدان تعيش عاود الكلاد ومان دو السيد ودان دابا ما سيد نخلص حالتنا حالة الله شحال ربعنا هيا زيد تعيش يا اختي وبنا زيدين تعيش هذه نتاوي المعيش تخنق ماس كمان إلاش نسوق ذات نتابع ماني إلاش نسوق ذات نتكا هاي ذا نتكا وارو المصروف وانت بنت اللي شويه نتعاون زي بس النخايا هذا من السنه لا خلات نتكا وليش الشركه وليش الحاج مازال غنتعاون هاي هذا زي انت وين معيش نقد خلنا والوقت وقت صغير بس خصك الحاره الناس تنفق ماما الغور خلي شاور ذا نتفغان التماره لا تمنى خلي برا ربي يبدل الحاره شوي ربي هذه فجأة يعفور ربي الحالة هذه خلي شوي ايوا تدارت وارو سكنة وارو غسل كلا نشرب
ما تسكرت غير تمسك صح؟ كنزط خازطة ديال الخازطة توي خديم جريت ديال الخازطة عقر كوبا أرزطة أرسك غرقيو أماشين باش تنقار خصك رشالة دارتك خدا هاتين دارت زنوزة خنو دارت السوق كدا دارت أنا إيوا نتقى باجي قراني زعما وين ديكا زعما ولها دارت نقار خك رشالة دارتك خكوزطة تسكرت غين أييه مش كنا نوش سنة خصنا باش تصايب أصدق ها مش كنا نوش سنة خصنا باش تتهيت ايوا مش ديك السدامة خلات تاوه كاع 20 يوم 15 يوم ايوا أيوه أيه. هادي كمل هادي شماش كسخ زنزخ تنعود السخ كدا دارت انا مش كاسات زنزات ايوا لا زنزخ كلشي 6 نختار غير مش كتسوى هذا هو ثاني تزنزخ 15,000 تاع 20,000 15 ها غير حضوار ولا حنا مدينة فهمتي عندنا تياني تعال انا خدمنا هذا والله كنخدم فرشايه الناس يسنده كيخدموا الناس يسنوا كيخدم خدنا ولي السنة يخدم ولا تولي السنة ولا يسنوا كيخدم إما ويد إفلان شكوفا دات انت هاد الساعة دات الساق ماني دات الساق 600 كيلو السوق السوق يا تزطفى ماشي زنوزة خرسقا باش خيلي لا تقرا يا حتى نتقى باش يقرانا ايوا تنسو كدا دار غنتغي ما غيفت ايوا صافي هادشي داك لا ماشي لا تكخش هادي لا تكخش تستوي ولي في السوس فيها وهذا شنو خلال مقامنا بمنطقة الأطلس المتوسط انتهى بنا المطاف إلى أراضٍ بمناظر موحشة توحي بالعدم. من تلك الأراضي تناهى إلى مسامعنا صدى ضربات متتالية يخال أنها ضربات مطرقة، فساقنا الفضول للوصول إلى مصدر الصوت ومعرفة ماهيته.
السلام عليكم. الرياض كديروا؟ اللي كنخدموا ولكن هذه المعيشة راه صعيبة. كنبيعوها ب 10 دراهم ب 4 دراهم الكيلو ساعة البياسة؟ لا البياسة كاينة ديال 600 كاينة ديال 500 كاينة ديال 400 كاينة ديال 200 وماشي كيف ولكن كيلو ما تنبيعوش بكيلو. إلا جينا كنبيعو بكيلو تنبيعو ب 20 ريال الكيلو ب 12 ريال الكيلو. المهم هادشي ما فيه شي فايدة. الفايدة ما كايناش راك شتي 200 400 و200 و600 تقدر ما داير والو. ما دايره والو. والناس ما كاين الخطر هنا يطيح شي واحد هنا. وإذا طاح شي واحد هنا أنا طيح بعدا أنا براسي طيح ومشيت للمكناس ودرت سيدي الحديد دابا كاين الحديد غير الحديد باش كنخدمو. درتي فين درتي الحديد في الدار؟ درتهم أنا والظهر. منين تحتي؟ تحت طاح عليا واحد الغار هاجي. تردم عليك؟ أرزم عليا. خيرك الله. كاين اللي مات شي مرة طاح عليه؟ كاين شحال من واحد اللي مات شحال. كنخدموا الملحة ولكن الملحة صعيبة وطريق شتيها ما كايناش والجرني والو. يا الحالة هي هذه فيها دمار كبيرة. هذا مرة شحال يكون في هذا بهذيك من كيلو؟ يكون 60 70 80. ثقيلة نيت. والله لا ثقيلة. باغا تكون 70 وكثر و 72. هاد الخناشي كبيرة بحال هادو كيكون 50 كيلو كنبيع ب 5 دراهم والله راه 5 دراهم. 50 كيلو 5 دراهم. واه علاش ما كتخدموش الفلاحة هنا؟ وكاين الفلاحة ماشي الفلاحة ديالاش وجا تفاح ولا شي حاجة ما عندنا الماء. ما كاينش ما عندنا. ما عندناش حنا على الماء.
إلا عندنا لك كسيبة ما كون عندنا كسيبة ما نجي لهنا والله نمشي نسرح دير الخرفة وتبيعهم شنو اللي بغيت وانا الكسيبة ما عندناش ولا الكسيبة راه مشاو كيسرحوا دابا ما لقيت مال الكسيبة انا لقيت غير اللي ما عنده شي حاجة اللي جا لهنا ولكن كنشوفوا هنا عامر الماء فين ما مشينا كنلقاو الماء. دابا ها في هاد الشتا من غادي تكون الشمس ما غتلقى حتى كلشي غادي ينافسها غير الشتا راه هاد الشتا اللي طايح والله العظيم هذا العام غير واحد البير اللي عندنا في هاد الكول كاع غير واحد البير كل ما واحد البير غنمشي نسقي نمشي لبلاصه اخرى يجي الصيف كلشي يمشي غير غتكون الشتا غتكون الشمس ما غتلقاش الماء هذه الملحه ما فيه والو الفايده الا فيها غير ثمره باش غتصور فيه وكون كان عندنا الماء غندير البحيرات غنديرهم النعناع نديرهم القصبر نديرهم ولكن انا الماء ما كايناش شحال في عمرك الشريف؟ سيدي 70 عام 70 عام وانت باقي كتحفر والله باقي كيحفر شكون اللي يعطيني الخبز؟ ما عنده مسكين والله ما يعطيني ولا راه مازال الحديد عنده هنا والله مازال غير وإلا كبرتي دابا ما قدرتيش مازال تخدم 70 عام راه قربتي تعيا اشنو غادي دير؟ صافي غادي يبقى في الدار حتى نطلب ولا نموت ولا نشوف شي عندك شي ولاد؟ عندي غير البنت والولد وراني البنت راه مزوجه مشات بحالها الولد والدري باقي معاك؟ كيعاونك ولا لا؟ باقي داير مزوجته هو داير الدار ديالو داير ولادو وخدام هو؟ ها خدام هو خدام ها هو هنا غير هناني فين مشى كاين هنا راك شتيها قبيله لا بغيت نسول واش هو عنده شي خدمه اخرى ولا راه ما عنده والو ما عنده والو صافي يعني ما كيعاونك بوالو ايوا تيدير يعافر حتى هو ولادو مقابل ولادو مقابل ولادو ايوا احنا خدامين على راسنا الساعه يفتح الله كتخدموا واخا الشتا هنا؟ هذا هو كاين هذا العام كاين ثلج والله انا جبت البارا مع هذا السيد وهذا السيد كان دير الطريق باش غادي نوصل هنا غادي كنخدموا كنكرفزوا كاين تراب كاين غير ثمراني والله غير ثمره كتصبروا وصافي اي واش غدير عند الدراري الولاد واش غندير الا قال لك الدري جيبني شي حاجه خصك غادي تخدموا باش غادي تجي والله غير ثمراني ماشي غير ثمره والله العظيم ايوا تمحينا ولدي تمحين والله الا صابرين ولكن ما عندك ايوا واش غدير فين غتمشي دابا ما غندير ما غنقعد هنا وغنخدم ب 10 دراهم وشحال دابا اللي خوا هاد البلاد مشى يسرحوا اللي ما قدرش يضرب هذا ثمنه راه مشاو دابا في الحاج وفي كرار كلشي نص ديال البلاد راه خواو ما عندهم باش يصوروا المعيشه باقي غير هاد شو اللي ما قدوش يسرحوا ولا تيرقعوا في هاد المشاكل صافي تيرقعوا في هاد المشاكل تيصوروا القلب السكر يعمر البوطه في هذاك داير شويه الدين من العطار شويه الخلا شويه راه كيعرف سير وقت ما خفات والو لا اله الا الله محمد والدراري اللي عنده شي دري كيقريها مسكين راه تيقري غير بثمنه مولانا عز وجل اللي عنده الرحمه ديالنا لا اله الا الله محمد رسول الله بسم الله عمرك اسمه ها؟ نعم اخا شحال عمرك؟ عندك تكون شي 60 الفوق
أثناء سفرنا هذا بلغنا حافة طريق غير معبد، فطلعتنا مبانٍ عتيقة تبدو كأنها لقرية مهجورة، لنتفاجأ فيما بعد بأناس يلجونها ويخرجون منها، فأخذنا حب الاستطلاع لاستكناه خباياها ومعرفة أسرارها. بسم الله. السلام ورحمة الله. بخير. شنو لاباس؟ عليك. الحمد لله. لاباس لاباس. شنو كدير هنا؟ ايوا كنخدم هذا الشيء ديال الاعمال. شنو كتصلح الحديد؟ اي هذا الشيء ديال الحديد، هذا الشيء ديال الصفايح، هذا الشيء ديال الفيسان ديال الغير، كل حاجة في سميتو. راه بوحدك اللي كدير هذا الشيء في المدينة؟ بوحدي. وفين تعلمتي هذا؟ من الوالدين. الوالد ديالك كان كيدير هذا؟ كان الوالد. هنا نيت في هذا البلاد؟ لا، في البلاد الأخرى. أنت من هنا؟ أي. من هاد الدوار؟ أنا ساكن في هاد الدوار. وهذاك البسكليتة هذيك لا؟ البيكارة وفيه لافورج سميتو ملي كتكون هذيك الفرفارة اللي كتكون هنا كتكون حافية، كنحيدوها كنديرو عليه. كتصدق هذيك؟ كتصدق. واخا كتعيي شوية دين كتصدق. كيفاش كتصيفط دابا الريح لهنا؟ الريحة جعبة جاية حتى دخلت لهنا. صافي كتجي لهنا؟ كتجي لهنا. ملي كتجي لهنا ملي كتصوت الشربونة تاعه هو غالي شي شوية. ما كتقدر تعيش من هاد الحرفة هادي؟ كيفاش؟ واش تقدر تعيش بها هاد الحرفة هادي؟ راه من الوالدين ما قدرتش، ما عرفتش شي خدمة أخرى بلا هي. إلا خدمت رديت شي ما رديتش كنجلس نيت صافي ما عندي مال. وعندك وليدات؟ أي كاين مرا. أنا والمرا عاد تزوجت نيت شي 5 سنين هادي فاش تزوجت.
شحال تقريبا في النهار شحال كيشد الاسماك شحال كتربح في النهار في هاد الخدمه هادي؟ فاهم واش خلي هذاك الشيء مره داك الشيء على حسب الفلاحه الا جاي ما جاي صافي كتسنى الا جا شي واحد تاع الله شحال تربح 300 ريال ولا 400 ريال في يدك خلي سلعه في النهار 300 صافي وتمشي النهار كاين نهار اللي ما كاين والو كاين شهر كاين 3 شهور كاين 4 شهور دابا من الحرط لهنا ما عمر تخدمت حتى شي حاجه والو غير جالسين كدير كتاكل فين كتصرف باش كتصرف ايوا مرة نطيح شوية على المسافي مرة سميتو ويا الناس كتعاون وهذا كنشوفوا الدوار اللي دايرين هنا كلشي الديور رايبين ما لقاوش المنتوج باش سميتو كيبقى بنادم حتى ما كيبقى على الجوانط ويمشي يخوي كاع البلاد كيخوي كيمشي ما يشد سراح لشي بلاصة ولا يمشي لهاد الجي ولا يمشي لهاد الجي واحد سميتو حالة ضعيفة بزاف حالة ضعيفة كاين الناس كيبنيو هنا بار كيحيدروا الحجر ويحطوا العواد ماشي شي بني صحيح زعما مزيان لا ما صحيح البني ما صحيحش البني ما صحيح هاد الطرف ديال هاد الجبل غير يوصل الماء كيتفتت بحال الطعام ما كيشدش يحبس الماء صافي كتلقى الحجر غادي صافي واش من بكري هما تيبنيو هكاك من بكري هاد البني دابا اللي كتشوف راه كاينين ديال البكري وباقي كيبنيو بهذيك الطريقه لا واش جهد ما كاينش واش غادي دير كيبقى بنادم تاعي يبني يقول الله نستر ولا نبقى برا واش غادي دير كيطلب السيما ويطلب هنا يا غزاله هادي غزاله انت اللي صيبتيها انا اللي صوبتها واش كان عندك شي تصويره ولا غير هادي كنت عند واحد المعلم كنخدم عنده نيت لعم خدمنا لواحد الباب هذاك الديكور فاش مشيت لعندو قلت لي عطيني حتى انا ندي صيبتي بحال هي قال لك ديها شي واحد واقيلا باغي تصيب ليه لا ما يدري ذا وينك ما يدري ما يدري تمنا بسم الله اصبر عليك لا ولا السلام عليكم لاباس يا ربي اللهم لك الحمد يا ربي أسد الخير الخيرات أسد الجهاشات زيد تا ولادي شو مايان كدير كبار كدير صغار كدير ما كيضرش هذا في المسمار لا كاينه سميتو بلاتي شوف هانت راه بين اللحم ما خصهاش يدخل لهنا ما خصوش يدخل هنا انا غيضرو الا دخل هنا الا درتي بحال هكا ولا هكا غادي تقاس من هنا لهاد الجي ما كيحسب والو بحال الضفر وصافي هي شوف شنو كتمنى في المستقبل هاد الدوار واللي كنت الله يجيب الخير من الكل الله يجيب الخير الله يجيب الخير ما كنت نستعرض تطور هاد الحرفه ديالك هو كون لقيت تطور راه ما حسن
ما احسن مزيانه وكل ما احسن. راه هذا الشيء ديال الفن وهذا الشيء اللي خلاوني الوالد ديالي الله يرحمه قال لك شوف غادي تهرب حتى تعيا ترجع الصنعه ديالك، اخرك الصنعه راه غادي تسترك وغادي تديك الحوايج المزيانين ما تبدلهاش. واللهم لك الحمد راه جريت عييت وانا راه راجع. انتهت رحلتنا بربوع خنيفرة، لكن الأثر العميق الذي خلفه هذا السفر بدواخلنا لن يمحى قطعاً بحلولنا بجهة أخرى. لقد أسرنا أهل المكان بطيبتهم ولقنونا درساً في الحكمة وحسن الضيافة، وفتحوا لنا قلوبهم قبل بيوتهم ليغمرونا بجودهم وكرمهم، وليبلغونا أنهم مع بساطتهم أشداء في تعلقهم بأرضهم، فخورون متشبثون بعاداتهم وتقاليدهم. بعد استكمال رحلتنا بمنطقة خنيفرة سرنا نحو مغامرات أخرى جديدة، نستكشف عوالم من مغربنا الحبيب تتداخل فيها الحقيقة بالخرافة والواقع بالخيال، أماكن سنكون بها لا محالة على موعد مع الغرابة والسحر والجمال.